سامع الكاميرا، ما تعاودهاش، ما ديرش هذه. مع دخول شهر الصيام يتحول غالبية الجزائريين إلى مصارعين في الشوارع. ماش معقول، انا هضرت معك، انت مريض، روح داوي يا اخو. الغضب شعارهم وينفعلون لأتفه الأسباب. شو يقيس فيا هكا، يطبع فيا. عابش بيدك. كاميرا النهار نزلت إلى الشارع لاستقصاء المواطنين حول الشيء الذي ينرفزهم في شهر رمضان، وحاولنا إثارة غضبهم فكانت المفاجأة. اش تشوف فيا صاحبي؟ شبهتني يا خو، شبهتني. يعني شوف فيك. كنت تشوف فيا. اه. كيفاش؟ واش كاين كاع؟ قلبك رمضان. وش بيك يا اخو؟ انت لي وش بيك؟ واش علاش راك تهضر شوف معايا؟ معايا بيدك علاش انت. راك تهضر معايا؟ عاود عاود. Oui خلاص روحي يا اخواني، مقلق، غلبني من غير غلبك رمضان انت هايا. وقيله. بابي تاكل بزاف، كرش كبير. يا روح هيا، دير لي واش تستنى؟ شرشيلي. دير لي. شرشيلي. ها راني معاك ها. راك معايا. آه. بالك نخدعك انا، واعر يا واعر. والله انا واعر. واعر ومربوط. واعر ومربوط. آه. بالكرش ديالك هذه. لا لا، بصحتك، واقيلا خلعتك صحتك. Bien sûr تخلعني صحتي. اه. انت تمشي تهضر معايا، خلاص روح، خلاص روح روح واسمع. Les Algériens، واش نقول لك يا خويا، كاين اللي مقلق وكاين لا لا. بصح انا نشوفوا في رمضان كاين عباد حق الله غير في الطريق ومقلقين يا اخو، كيسوقوا شغل مقلقين، تدير clignotants. انت مقلق ولا ماشي مقلق؟ انا شوية يا Bonjour. Bien sûr هذا ما يعرفش يهضر يا اخو، خلي الطفلة هذه تهضر خير منك. حكينا على les Algériens، شكون مقلق ولا ماشي مقلقة؟ اه بزاف مقلقين مع les Algériens، surtout في رمضان. تقلق هذا geste كيما هذا، ما تقلقش يا تهضر خير منك. ما معليش يا اخو، تهضر خير مني، normal يا اخو. واش حسيت كي يجي واش حسيت كي كنت تهضر انت وكوبات لك هي la parole وهضرت هي بلاصتك؟ ودرت انا الكاميرا ما قلت له ما يعرفش يهضر هذا، يا خير منه. ماني عباك شغل ما بيش نهضر معاك يا اخو، باك راح جنبك انا داون الناس ومقلق، شغل ما مقلق انا باك. اخو 80% من الشعب الجزائري كاع مقلق. كاع تشرشيلو بوك يشعل. Surtout صحاب الشمه والدخان، شغل ما يحب يشم واحد يحب يشم. سلام. كيف تهضروا؟ Bien sûr هاد المصاغه ما يعرفوش يهضروا، ونديروا الطفلة هذه. Est-ce que l'Algérien مقلق مشو؟ حبوا نسا نتوما. حبوش نسا حنا يا خو، تعرفش تهضر، درت لها تهضر خير منك خو. ولأصحاب المركبات نصيب أكبر في النرفزة. مقلق كيفاش؟ راك مقلق خو؟ خلص طريق واقف تقول لي بعقلك. إيه معليش خوك مقلق انت راك مقلق، راك مقلق قاري خوك مقلق قاري، نهضر معاك. يلا نهضر معاك. Oui oui بعقلك صاحبي، بعقلك خو، بعقلك بعقلك قاري، كيف ماشي بعقلي؟ قاري قاري. كيفاش هادي بعقلك؟ انت مقلق انت يا انت مقلق. انا مقلق. انت مقلق. كيف قاعد بيا؟ انت بتاني قاري طاب تحت الضارب. قد تتغير ماركات مركباتهم لكن النتيجة واحدة. عاودتها مع الكاميرا، ما تعاودهاش، ما ديرش هذه، ما تغسلوش. خلينا نهضر معاه، خلينا نهضر معاه، روح. ما ترميش يدك، ما تلعبش بيدك، قالوا خلينا نهضر معاك، ما تلعبهاش مهبول، انا هضرت معاك. تخلط في تنرفا، الكل هنا أثر عليه الصيام. اخويا قال لك انا مهبول، انا مريض. انت مريض، روح داوي يا اخو، بلاصتك في السبيطار. بصح درت عليا وقاريت وعاود جيت. Caméra cachée. الغضب والانفعال في عز رمضان. تهضر سوق انا، تهضر بيدك، علاش تهضر بيدك؟ اللهم اني صائم يا شباب. شنو؟ سلوك يلازم غالبية الجزائريين ويطغى على مثل هكذا تصرفات. واش دخل اللي بصح الكلمة الزايدة هذيك؟ علاش الاخر هذه؟ واش راك حاب؟ انت واش راك حاب؟ يا راح واسمك، رانا صايمين، بدل ساعة بساعة. ساعة بساعة. كيف يمشي ويقيس فيا هكا يطبع فيا؟ تلعبش بيدك، نطرطق لك وجهك واسمك. لتبقى علامة جزائرية مسجلة في شهر الصيام. بروفوكيتك شوية علاش بزاف؟ تهضر وجاي لعندي، انا نيفيتي انت مسالك جاي لعندي. Normal مع الصيام والدخان. اي ترعد، اي ترعد. Les خويا. Les. وكل عام وانتم بخير.